السلام عليكم حبابي وخوتي وصحابي، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحه جيدة وعواشركم مبروكه. ايوا كيف ما شفتوا معايا الصنايليقه وصلتني اليوم، يلا شوفوا شنو وصلني اليوم ومن بعد نشرح لكم الباقي. يلا بسم الله. والحق وصلتني بالزربه، هذه دات ليا 6 ايام، normalement كيتعطل بزاف شهر وهذا، mais 6 ايام اللي دارت ليا. المهم الله يرضي الله، هادي نتوما تشوفوها، انا نمونطيها وتشوفوها، ومعها هذا. المهم كتبان يعني qualité مزيانه، ومعها لماس 4، هما كيعطوك معاهم جوج، الا بغيتي تزيدي جوج اخرين كتزيدي الفلوس، mais ماشي بزاف، وقع شي 20 درهم يمكن. المهم ومعها راه كاين كيبان ليا لتحت، راه لتحت تيبان ليا داك الكتاب كيفاش تستعمل وهداك الشيء. المهم انا غنمونطيها ونوريكم شنو غادي ندير بها وهداك الشيء. المهم كما شفتوا معايا سميتو زعما الصراحة صحيحه، يعني حديد مزيان، وجات مع هذا الموتور ديالها. والماس كما قلت لكم كاينين 4، وفيهم هاد اللعيبة هادي باش ما تجرحوش وهداك الشيء، مزيانه يعني تستعملوها من تبغيو تحيدوها. المهم غنمونطيها معكم دابا. كتجي معها، جات معها هادي وغطايه، وهادي لا تخسرت هادي كتتعوضها. المهم مزيان، يلا نبداو نمونطيوها. المهم كما شفتوا معايا هذا هو الراس، كتخشي الراس الاخر حيت فيها جوج ماس، فيها جوج ماس، وغتحطيها هنايا. راه كاينه واحد اللعيبة ما واش تبان لكم، راها شوية طالعه، تحطيها تما كاينه صافي كيف ما شفتوا. وغادي تحطوا، المهم انا شريت على ود اللحم، انا غادي نجرب فيها الخص قدامكم، وغادي نجرب فيها حتى اللحم ونشوف واش غادي تنفع ولا ما تنفعش. صافي وكتسدوها هاد اللعيبة هادي، كتسدوها يعني صراحة زويونه، المنظر ديالها زويون، نتمنى انها تخدم مزيان. صافي وفيها جوج بوطونات، فيها وحده شوفوا تبان لكم، فيها وحده فيها شرطه وحده وفيها جوج، يعني تختاري يعني ال speed اللي بغيتي، يعني السرعة اللي بغيتي. المهم يلا بسم الله. الصراحة مزيان، وباش مزيانه انها فيها هاد الغلاقه يعني transparent، يعني تقدري تشوفي شنو كديري، يعني تتحكمي في داكشي اللي بغيتي. مثلا انا هاد الخص هذا صراحة قطعته مزيان مزيان، القرافص والقصبور وداكشي، ها نتوما ها لا تنحط لكم في التفصيل تشوفوا، voilà مزيانه. بالحق انا باغا اللحم، اللحم هو الاهم عندي، باغا نبقى نشري اللحم ونطحنو راسي بلا ما نبقى نشريه من عند، يعني من عند الجزار، من احسن راسي. وما طلع ماشي ما خداتش الوقت بزاف، راكم شفتوا معايا يعني 1 2 3 ها هي دارت، والله الا مزيان. ها نتوما الخوت، ها والله الا مزيان، والله الا نصلح نبيع معاهم والله الا. ها نتوما كما كتشوفوا معايا يعني قطعتها مزيان، وغادا نجرب معاكم، غنجرب اللحم حتى هوايا ونقول لكم الاخبار. الا طحنت لي اللحم مزيان هذيك الساعة حتى لا مشيتو زعمتو شريتوها ماشي مشكل، ماشي انا حيت في علي اكسبريس انا خديتها في علي اكسبريس، بعد خطره تاخدي حوايج مزيان وواحد ما مزيانش، فهمتيني يعني. والثمن باش خديتها يعني رخيص، ما غالياش بزاف، وباش عجبني انها حديد ماشي هذوك البلاستيك، فهمتيني، حديد. والنفس هذا حتى هو تستعملي، راه فيه العبار وكل شيء، تقدر تستعمليه في حوايج اخرين. يعني باش عجبتني زويونه وما كتاخذش بلايص بزاف. حتى انا déjà عندي شنو يقولوا لهم، عندي سميتو الماكينات ديال الطحين، عندي ديال العصير، عندي ديال العطريه، عندي شي ربعه. الحق باغا ناخذ واحد، راكم لابد تعرفوا سميتها وقيلا Moulinex ولا ما عرفت شنو، كدير شي 1.5 مليون. هذيك اللي غناخذها ان شاء الله ونرمي عليا كلشي وناخذ هذيك ان شاء الله. ماشي دابا، يمكن العام الجاي ولا شي حاجه، لانها غالية ما رخيصاش. الحق تستاهل، كدير لك كلشي هذيك، كطيب لك، كتطحن، تعجن، دير كلشي. ماشي بحال هادو بزاف عندك في الدار، ها ديال العصير، ها ديال العطريه، ها ديال الشلاضه، ها ديال اللحم، يعني كياخذوا بلايص بزاف في الكوزينة. المهم يلا بقاو معايا باش نوريكم واش غطحن اللحم ولا ما غاديش طحنو، وديك الساعة نقول لكم الثمن باش خديتو وكلشي. كيف ما كتشوفوا معايا جالسة كنطحن في الخبز، حيت غندير وصفه ديال همبرغيسه كتجي غزاله غزاله غزاله. انا نطحن الخبز ونطحن اللحم وكلشي، غنطحن قلتنا والله ما ندير شي همبرغيسه، واحد الهمبرغيسه واعرة كتجي واعرة، المذاق ديالها غزال. انا كما كتشوفوا طحنت الخبز وغادا نطحن اللحم. زعما هاد الماكينة انا الصراحة عجبتني، وباش عجبتني ما كتاخذش بلاصة بزاف، يعني ما كبيراش، يعني في اي بلاصة يعني تحطيها وداك الشيء. كما شفتوا معايا الخبز طحناتو مزيان الصراحة. الخبز حيت انا درت غير طريف واحد، يعني سميتو خدات الوقت كتر، يعني وقلا نقولوا شي نص دقيقة. mais سميتو لا درتو الخبز بزاف ولا هذا طحن بالزربه. ودابا غادي تشوفوا معايا اللحم يعني طحناتو في 10 ثواني ما كاملاش، طحناتو بالزربه. درت 600 غرام، حتى 600 غرام، درت كيلو ديال اللحم، حيت هاد الماكينة هادي كتهز 2 كيلو ديال اللحم. اطحنتو، والصراحة نتوما غتشوفوا معايا زعما برافو على هاد الماكينة. وخديتها بثمن رخيص، ما خديتهاش غالية، ووصلتني في 6 ايام، 6 ايام وصلت يعني بالزربه من AliExpress. دابا نخلي لكم ال link لتحت وتدخلوا direct، الا بغى شي حد يشريها ولا شي حاجة يدخل direct لعند سميتو، هي من الشينوا، انا جاتني من بولند، من بولونيا، حيت كيعطوك option من تاخديها من بولونيا ولا من الشينوا. انا قلت بولونيا قريبه ليا، خديتها الصراحة 6 ايام. المهم من المغرب شوفوا اين option يعطيكم، واش بولون ولا سميتو الشينوا ولا ما عرفت منين. المهم كما كتشوفوا معايا طحنت اللحم ما كاملاش، قلت لكم دقيقة، يعني 10 ثواني، 10 ثواني اللحم طاب. حتى اللحم طاب، اللحم تطحن. سمحوا لي رانا صايمه ودايخه. ما علينا، شوفوا كيما شفتوها هي طحنات مزيان زعما كاينه. ودابا غادي ندير لكم الوصفة شنو غادي ديروا في هاد الهمبرغيسه هادي. صراحة كتجي همبرغيسه زوينة، غير جربوها راه كتجي غزاله. درت البصله والقزبر طحنتهم بلا ما نبقى نطحن بحاجة سميتو. المهم طحنتهم مجموعين كما قلت لكم، يعني شريتها بثمن رخيص. شريتها بشحال؟ هي 22 اورو، نقول 220 درهم. زدت عليها داك المواس. المهم ال total ما بين البوسطه وكل شيء خلصت 26 اورو فاصلة شي حاجة، يعني 200 نقولوا 270 درهم ال total اللي خلصت. زعما رخيصة وصحيحه، يعني qualité مزيانه، يعني اللي بغى ياخذها ياخذ بلا ما يخاف ما حتى شي حاجة، غير يزعم عليها. انا اي حاجة غنشريها، انا اصلا شاريه بزاف الحوايج راه من AliExpress، كل مرة توصلني شي حاجة غندير لها فيديو ونقول لكم زعموا ولا ما تزعموش. كانت حاجة مزيانه نقول لك زعموا عليها، ما كانتش مزيانه نقول لكم حيدوا يديكم. المهم درت سميتو البصله والقزبر والكفته، ودرت عليها الخبز محكوك، اي كمشه ديال الخبز محكوك، ودرت عليها بيضة وحده. ومن بعد غادي نديرو الموطارد، نقولوا معلقه سميتو معلقه كبيرة صافي، على كيلو ديال اللحم ديري معلقه كبيرة. ديال الموطارد، ومن بعد غنديرو المليحه على حسب الذوق. ونديرو التحميره، نقولوا معلقه صغيرة ولا مع، المهم كل واحد راه الكفتة راكم عارفين الكيلو ديال الكفتة شحال ديروا فيها. انا درت فيها غير يعني نقولوا معلقه كبيرة ديال التحميره وربع معلقه صغيرة ديال اش يقولوا له السودانية، و تا سميتو الكمون عين نص معلقه، حيت البنات عندي ما عندهمش مع الكمون. صافي كتخلطي كلشي. والله الا هاد الهمبرغر صحيح جربوها، كتجي زعما بنينه بزاف، جربوها وعطوني الخبر، كتجي غزاله. صافي تخلطوها مزيان وصافي. ومن بعد سميتو كيفاش تيقولوا ديروا على شكل همبرغيسه، ما عرفتش الهمبرغيسه بالعربي اش تيقولوا ليها والله ما عارفه. المهم كتجي احسن من ديال الماكدونالد. صافي يا الخوت، المهم انا وصلت للنهاية ديال هذا الفيديو هذا. هانتوما تشوفوا كيف سميتو كيف درتها وداك الشيء. المهم نتمنى انه يعجبكم هذا الفيديو، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. اي حاجة وصلتني من علي بابا رانا ندير عليها الفيديو، انا راه كنتسنى بزاف الحوايج اللي غيوصلوني ندير على الفيديو وسميتو. وهاديك الساعة اللي عجبو شي حاجة راه يمشي نخلي ال link لتحت وسميتو وشروها من تما كاينه. يلا الخوت اش غنقول لكم، تهلاو في ريوسكم وبعدوا عليكم من كورونا، الله يحفظكم منها وداك الشيء. المهم تهلاو في ريوسكم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد يا ربي. يلا بسلامه عليكم، bye bye، والى فيديو قادم. وعاوتاني الى عجبكم الفيديو راكم عارفين شنو ديروا، بارطاجوا مع الحباب، قدر شي حد يبغي يشري ماكينة ولا شي حاجة بارطاجوها حتى هما يقدروا يستافدوا. يلا bye bye.